بالنسبه للكربوهيدرات نرجعوا لهم قبيله هضرنا غير على الخبز. ملي كنهضروا على الخبز الكربوهيدرات اللي كيطلع لنا السكر، الخبز بحال الرز ياك، بحال البطاطا، بحال المكرونيه، بحال اللوبيا بيضاء وما جاورهما. يعني كنحاولوا الا كنت غناكل الخبز ما خصنيش ناكل معاه هذه المجموعه علاش الا كليت الخبز مثلا والبطاطا تندخل واحد الكميه كثيره ديال السكر، وديك الهبيله مسكينه كتبدا تتعافى باش تعافى مسكين وهي دايره قلنا عيان. نعطيوها بعدا غير منبع واحد ديال السكريات، وقبل من داك المنبع نسلقو واحد الخضيره هي الاولانيه تاقين. راه مزيان ان الوجبه ديالنا يكون ثاني كتب الله ديال البروتينات، سواء اما البيض اما البيض هو لحم عناصر. المهم ملي كتب الله البروتينات يا اما اللحم يا اما الدجاج يا اما اللي موجود. كتبقى لنا كيبقاو لنا الفواكه بعد الوجبات وتسالي العصائر. علاش؟ اي حاجه غناكلها حلوه نتوما فهمتوني قبيله ملي قلت لكم الخبز نحاولوا ما نبداوش به هو الاول. ملي تناكلوا الخبز هو الاول ومكرونات مخاويين داك السكر اللي فيه غير تيدوز ديال الذات. يعني اي حاجه غناكلها غتكون حلوه تنحاول اني نتفاداها ناكلها كلشي خاوي. يعني فين ما تجيليش انا ناكل شي حاجه حلوه نحاول ناكلها كلشي عامره باش هذيك الحلاوه ديالها ما تلقاش منين تدوز. من صورة الكلمة زيد نشرح الصورة. صورة الكلمة صورة الكاملة. نائبة رئيس النائبة الأولى لرئيس مقاطعة سيدي بومن تفضل مشكور. لصورة الكاملة. بسم الله الرحمن الرحيم. سعيد أكردي رئيس اللجنة الثقافية بمقاطعة سيدي مومن. بهذه المناسبة اليوم التحسيسي لمرضى داء السكري المسجلين بمقاطعة سيدي مومن بمركز حفظ الصحة، تم استدعاؤهم للحضور لهذا اليوم التحسيسي، وسيكون إن شاء الله بادرة إلى أن يتم استدعاء جميع المسجلين الذين يتبالغ عددهم ما يناهز 5000 مسجل. وأريد أن أتوجه بالشكر بعد الله سبحانه عز وجل إلى الأخ عبد الرحيم أمزيل الذي مدنا بجهاز قياس داء السكري لنوزعه مجانا على هؤلاء المرضى، لأنه يمكن أن يساعدهم في معرفة مستوى قياس السكر في الدم لتفادي الأعراض التي يمكن أن يحدثها ارتفاع السكر في الدم. وبهذه المناسبة كذلك نتوجه بالشكر للسيد الرئيس والسيد مدير المصالح الذين سهلوا المأمورية وساعدونا على أن تمر الأجواء في أحسن الظروف. ونتمنى من الله سبحانه عز وجل أن تكون هذه بداية لبادرة تكون كل 6 أشهر لنتمكن إن شاء الله من أن نمد جميع المرضى المسجلين الذين بجهاز قياس داء السكري. وشكرا جزيلا.
السلام عليكم. عايدة الكمور، رئيسة جمعية قرى مفتوحة للتنمية الاجتماعية ونسائية. حنا هاد المبادرة ديال لي زاباراي ديال مرض السكر، الحمد لله راه مبادرة طيبة، أن نعاونوا الناس اللي بحالهم، واش الناس اللي عندهم حتى هما ضغوطات في السكر وان قضيه هذا ان ما يمكنش الانسان ان ما عندوش الامكانيات باش يشري هاد لاباراي. وكنشكر مجلس مقاطعه سيدي مومن، وكنشكر رئيس الجماعه والناس الاعضاء ديال المكتب والمجتمع المدني على الالتفاته اللي دايرتها مع المقاطعه، وشكرا للجميع. اولا السلام عليكم ومرحبا بكاع مستفيدين من دواء السكري في مقاطعه سيدي مومن. هذه البادره كانت من الرئيس، بادره طيبه بحيث غيستافدوا كلهم تقريبا غنديروا حملات يستافدوا من لاباراي اللي غيهبروا بها السكر في الدار. غير لاباراي ولا حتى بعد الادويه؟ لا، الادويه ضروري كياخذوها بانتظام، كيجيو لها بانتظام، عندهم ملف ديالهم عندنا في مكتب حفظ الصحه، وكتبع معاهم الميدسان اللي كاين عندنا في المكتب، وتيستافدوا من الدواء ديال السكر. اللي سمعت هذه ما تكونش اول مبادره، مازال كاينين مبادرات ان شاء الله.